مشاهدينا الكرام، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة للتوصل بأحدث الأخبار الوطنية والدولية. الصحافة ممنوعة علينا تجي تصورنا، ما فهمنا والو، ما فهمنا والو، فهمتي؟ الناس كل قاعدة تهرب، هذوما الأولياء تاع الحراقة يرحم والدي، راني جيناكم نساء، يرحم والديك يا سيدي الرئيس، الكلمة الأخرى الأولى والأخرى عندك أنت، أنت يا بكل تليفون ولادنا يباتوا في حضننا، يرحم والدي، شوف عوج الأمهات، ما تشوفش عوج الدراري، غلطوا جيبهم لبلادهم هي الجزائر، حسبوهم لتما، هما الشبان هذوما، هم الشبان يا سيدي الرئيس، هم الشبان هذوما إرهاب يا هل ترى، وما حبيناش نديروا نساء، يا هل ترى هذوما ولادنا إرهاب إرهاب إرهابي إرهابي، خرجتيه من الجبل، عطيتي له السكنة، عطيتي له حانوت، عطيتي له صوارد، عطيتي لهم الصوارد، عطيتي لهم الحوانت، عايشين خير منا احنا اللي قاعدين ما درنا والو. يا سيد الرئيس، يا سيد الرئيس نهضر معاك، أنا أم عاوز هرب، الله وجه ربي يجيب لي لولدي، أنا نخاف حتى ندخل داري نلقى روحي وحدي، عاوز هرب، أنا أم ها، أنا أم ها، أنا أم، أنا أم، أنا رجعت لك، أنا رجعت لك، نرجع ربي نرجع لك أنت، عاوز هرب، أنا رجعت لك جيب لي لولدي، أنا اللي طبت الكبدة تاعي بس، أنا رجعت لك ها، نرجع ربي من بعد أنتيا، جيب لي ولدك سمع بيا، جيب لي ولدي، أنا كل السلطان، أنا عايشة وحدي، أولي بالي لي داري، عمر لي داري، حني عليا يا سيد الرئيس، حني عليا يا سيد الرئيس، حني عليا يا سيد الرئيس، حني عليا، ابعث لي ولدي نتحدثوا سيد الرئيس، أنا قاعد نهضر مش فارق قلبي، حني عليا يا سيد الرئيس، جبنا ولدي من سيد الرئيس. المنظر هذا يذوب الديموم، يذوب الحجر، المنظر هذا يذوب الحجر. جيب لي ولدي، سيد الرئيس، المنظر هذا يذوب الحجر، ريق جبال. سيد الرئيس، سيد الرئيس، الكلب وش هو ديمومة ولا كلب بشري؟ سيد الرئيس، وش هي المنظر هذا كله؟ وش هي السلطات؟ وش هو المنظر هذا؟ شفت يا خالتي منظر مشهد يقطع القلب يا خالتي، أمهات مقطعة على ولدها. واش حابين سيد الرئيس؟ حابين تجهلوا الناس كل يركعوا لكم؟ حابين توصلوا الناس كل انهم يركعوا؟ من الفقدان الامل واليأس والوحشة والإحساس بالحقرة، وحابين الناس كلها تركعوهم تاع نركعك. شفتوا وين وصلنا يا خالتي؟ بوتفليقة وما شفناهاش. أنا ما نلومش المرأة loin de là، أنا نتفهم هذه المرأة ونطلب من أي شخص راح يتدخل من بعد ما يقيسهاش ولا يجرحها يا خوتي. هذه امرأة محروقة ومجروحة على ولدها، déjà راهي وحدها. راهو أي إنسان عنده ولده راهو مقطع قلبه كيما هك، وما نلوموش، ما نلوموش أبدا. لكن لماذا السلطات توصل المواطن إلى هذه الدرجة؟ حتجاهلوا الناس، حطمتوهم لأقصى درجة. تما والمستضعف مسكين اللي الله غالب يتكلم مع صورة، لأنه الشخص ما كانوش، ما زار حتى ولاية، ما دارش، كي absent pire من بوتفليقة. على الأقل بوتفليقة كنا نقولوا مسكين أو ميت أو يلعبوا بيه أو ما عمبالوش. علاه الناس ولات مساكن في مواقف كيما هك اللي حنا نتفهموها. وقلت لكم يا خواتي احتراما للسيدة هذه وللشعب الجزائري، ماناش راح نحلوا الموقف ولا كذا. عن بالي كاين ناس مختصين في هذا الشيء، لكن حنا نتفهموها. قلبها مقطع على ولدها اللي كان يقتل في جبل ويجي ويقول لك قتلت وكلش ودرت وعملت، راهو مكرم وعزز، وراهو يستقبلوا الوالي يروح للدار زيارة مجاملة. ومسكين الطفل، أبناء الشعب الجزائري هاي مبحرة مفقودة، ما نبعثوا لهمش بعثة، والرئيس غائب، الناس مساكن. يعني حب أم الحراق حابها تركع، البطال حبوا يركع من الشوماج، اللي يخدم وما خلصش 20 شهر وجاي رمضان حبوا تركعوا، تما حب تركع، حابين تركعوهم الكل. الحراكي حاب تركعوا، هذاك غير انسى، حابينهم يبطلوا. قال واش هيا ديروا كل كيما رشيد نكاز وتهناو واسينيو وفي الامان انتم الطلقاء. ماهوش حل، والجزائر ما تطلعش كيما هذا. رأيي على كل حال. راح نفتحوا شوية المكالمات نحكيو على هذا الموضوع، ربما ماشي غير حراقة، وإن الوضع اللي عاد يبوسي الناس. انهم لصمت السلطات وتجاهلها لهذا الشعب راهم ساكن عادوا يديروا حوايج يعني الانسان يستحي حتى يتكلم عليهم. تفضل خويا المخرج من الجزائر العاصمه. السلام عليكم سي عبد الكريم. وعليكم السلام، واش راك خويا لطفي، لاباس؟ الله يحفظك يا خويا العزيز، مرحبا بك عبد الكريم. نحييك ونحيي كل العمال المغاربية والمشاهدين. يا خويا لطفي. نعم. عندنا واحد المثل يقول لك ما يحس بالجمره غير اللي عفس عليها. يعطيك الصح. ولا لا لا خويا لطفي؟ صح. انا عمري ما سمعت وليد وزير راح حراقه ولا وليد تبون راح حراقه ولا. يا اخي وليد تبون كان في الحبس وخرجوا parce que حس بيه، حس بوليدو باللي كان في الحبس، على بالو باللي صح الحبس ميزيريه. صح. بصح ولاد الناس خويا لطفي ما يحس بيهم. هذا ابسط شيء، يعني ابسط مثال. وحنا الدولة تاعنا من بكري انا عندي ثقة، عندي يقين باللي ما تحبش الشعب، تكره الشعب. والدليل خويا لطفي رانا نشوفوا فيه. معليش خاوتنا سوريين ومساعدات ومنا، شوف برك الزلازل تاع بومرداس والزلزال تاع شلف. كاين ناس الزلزال تاع شلف خويا لطفي لحد حتى 2019 ولا 2018 باش عطاوهم السكنة. الزلزال تاع شلف تاع الثمانينات خويا لطفي. وما بالك بالزلزال تاع بومرداس والفيضان تاع باب الواد. يعني حنا هما الاخرين، حنا نسالوا في البلاد بصح حقنا شغل يعطوه الناس صداقه. راك معايا خويا لطفي؟ فهمتك. الناس الاخرين وبعد الشعب الجزائري. ما سمعتكش خويا لطفي. يعني الناس الاخرين الساحهم بعديك كي تفضل للشعب الجزائري مدولو. بارك الله فيك. شوف البوليزاريو يعاونوا في البوليزاريو هذيك، وحنا يخلونا حنا التاليين، حنا شغل امي منو علينا بالصدقة. شوف برك الناس كي يروح كاش والي يزور كاش بلاصة ولا شغل même الشعب ثاني يدل روحه خويا لطفي. الشعب ثاني يطيح من قيمته. سيد الوالي، سيد الوالي، هذا سيد الوالي هو راه خدام عند الشعب ومن حق الشعب باش يطلب به حقه. ما نقول لك سيد الوالي وندلل لك ونحط لك ودنيه، هادو الناس هما اللي خلاونا حنا لتحت خويا لطفي. شكرا لك اخويا عبد الكريم.